Yo my boys, what's good? It's Raouf and welcome to So Scared Wednesday. لعبة اليوم ذينا صاحبي اقرا مكتوب Outlast baby let's go let's get it. بصراحة مش راح نديروا اليوم ستوري مود. I'm so sorry. ستوري مود لعبتها انا صاحبي، خلصتها اخترتينا صاحبي حافظها، مش راح اجي اكسبيرينس مشغل مليحة شو بيها راح تصويرها سجل والله راح تاكل فلاشات وراح اوتلاست بيبي اوتلاست. انا وين شو الخضار كيف فيهم اوتلاست معنا غير الخضار وات لقينا غير نهضر على باقي مترتر. سمعت كيما قلت لكم واش راح نديروا ستوري مود صبر نخبش دقيقه برك. راح نديروا اليوم دي ال سي اللي ما كنتش على بالي دي ال سي مكتوب لي نيو جيم ويسل بلور. نحس صاحبي نيو جيم بلاس صاحبي هندي يعني ما نعرفش انا شنو هو دي ال سي. راح تبربش فيه في الجوجل هكا لقيتو بلي دي ال سي شغل دي ال سي كيما معروفين. لا عجبتكم كيما معروفين دوك نجربوها. لا عجبتكم احكي من لايك صافي باللايك هذه صافي ما ترحم والو. سبسكرايب بارطاجيو مع صحابكم and without further ado let's see the DLC. But why would you do that? Why would you do any of that? So let's see the DLC. اش تلقى فيا كيفاه بن عمي ايمي نعمه صاحبي والله ايمي نعمه تاع الصح. اشرب لازم تشرب لها هذه شرب. disgusting. حبس قال لك خير ديفيكولتي اصبر كان ديرها نورمال ستيك وذ نورمال. ما نسمع على باليش كام دايره خلاص دي ال سي دايره بالك يعني ما نسمع على باليش. اصبر هذيك ستوري مود خلص لعبتها انا صاحبي في نورمال بعد عاودتها دوزيام فوا في الانسان قلت شفت انسان تقدر دير والو ضربه بندرك ولي اللي يحكمك تلقاه كيما الاخر ديها نورمال اللي يجري تجري هو يجري وراك هكا بعقله يجري هكا بعقله هارب احكم وهرب. هذه ما كانش انسان يطيحك ضربه واحده والباتريات ما كانش مفيد. روح نورمال وخلاص ليتس جو. بدات سردس كيما فينا البسكاز يدو الاخر دبر راسك اصبر شو ديال سيدو شي يهضر برك. هلو قلنا نلعبها اني قلنا نلعب مصر هاي دوا وني انا احبس دكتور هاي دوا ديال الماسك صاحبي كورونا ولا واش. مستربيه تصرفك فيا صاحبي. حسني kind of busy. حس لي وذني. It sounds like real trouble. At the engine, they said. هي ما عرفت صراحة. What do you hope? They're not happy about it? No. Shit. Come on. بس بقى السبان. شو هذا التصوير هذا؟ يا هذيك اللي يعذبوا بيها ولا شغل. ودائما يعذبوا بيها يدوروا مصاورة ويتعذبوا. 2 hours area. بعد ساعتين قبل ساعتين هندي يا رؤوف بغيت خلطت على بالك مايلز. يا هذا انا شغل شفت علينا ستوري اسمه مايلز تلعب بيه انت شغل صحفي لابتوب. هنا وين كاس كيما تايب بدا مكتوب فيه كوفي بصح انا مكتوب فيه والو. نلعب قاعد نلعبوا صاحبي تخترع على بالك يبعث الايميل بالك تعرف واش كاتب فيه You don't know me. Yeah, I have to make it quick. This might be my chance. I did 2 weeks. يقدر نقرا وراه بعقلك. Consult American facility. وي عملك قال له شغل ما عرفش صرا في الفاسيلتي هذه هنا راح شغل يشكي بيهم راه يبعث ايميل لصاحبه هذا راه بيشكون قال له شغل الناس يتموت والدنيا والخلا وشغل حاب يفضحهم. هذا واش كاتب press left mouse to you send email. وراه اسربها هاي نلعب نشوف رجليا نقدر مستر هاي دوا. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Oh. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy. من سوفتوير جاي ومنك على بالك مونتاج جيمنج منك على بالك افون برا حلوف على بالك بيك فين صوتي شني
راني جايز قال لكم ما فيش يحتاجوا فينا في الاخر. كيف نفتح حسب راحت لك بتفتح هي بلا سوري. هم عيطوا عليا في الانجن روم هذيك ما عرفتش صراحه عم بك انا شغل صحفي و انفورماتيسيان امور هذيك على بالك. ويلن بارك ايه حبس دي اس اسمه ويلن بارك خلينا نقول اسمه مايلز حاجه كيما هكا. وين هي الدخله؟ صار الاخر ها بوني سلام 4K هذا ما واش راه منا بالك ايه منا يو صاحبي ثرو باكس على بالك ذي بالك ستاج اللي خليني تربحو في ستوري مود كي تلعب ستوري مود اللي هنا تخلص يا خليك اصاحبي افتح برك افتح غير وحدو شو صبر اش على بالي ريحنا خدم لهم الوضع اصبر ريق لهم الوضع اصبر وجاي البيشن وجاي وين هو بس اصبر زي كذا هاكر ذا لعبك عندك التصوير هذه تقبيل هاي خلي يعرفوا بها الناس ولا عبصر. Steve? fMRI is still dark. You're doubting our friend as the programming skill and considerable dedication. فهمت الصوت اللي ما بشي جاي. Fuck me, they're bringing him in. ايه جابوه هو. شو اللي جربوا في النت ما عرفش يجربوا عليهم. دواء جديد لا ابصر. اوفيسر هاي دور. نهل بيك يا صاحبي. Hey, calm yourself. This is a high security. It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. كوفينيش دوك اصبر حبس جا حبس يا صاحبي تردت لعبك مش كيما قصة خلاص كيما ستوري هذيك ستوري شغل تروح شغل هذيك الوسمة هذيك الايسوليم هذيك المصحة يشوف You're finished, Mr. Wayland Park. You can leave. Don't expect anything but زعك فيا يا صاحبي. Retrieve your laptop from the server. نرجع نجيب. اصبر صاحبي عقلك. راح نجيبوا اللابتوب هذا نكملوا الايميل. هاي دوا. كذا اخي قاعد نجري او يجري. اوبسز هاي دوا. هذا نايس داي. اصبر شو نبعثوا الايميل هذاك هاي خبرك. Hello. Stories outside of class. On the floor! Down! Hands where I can see them! بنمي ربصني في الحيط. Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spaceship is wiggle. اسمعوا سلك غالي يا صاحبي هذا. That a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. Crazy, I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? No. Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. وش نو سيدي؟ Oh, and did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? No. That's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. راح يدخلوني معك كل مرة. Corporation and the onward march. عن شغل يديروا لي اللعبة هذيك اللي دواوات أمور. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. حبس. بندرني. ابن عمي ويسل بلاور هاي دوا. بروك للوجه. دبزة مدى بالكلاش مدى برجله اللوجه. اسمه شغل فاقوا له راح يدخلوه في هيدا شغل باش يعاقبوه يدخلوه هاي جارجات هاي راح ندخلوه لهذا سيستم هذا تاع الموارد تاعهم الامور هذه اوتلاست يا اخي معروف هذا الامور هذه
الاولى ما درش على الثانيه لعبوها بربي ان شاء الله. سمعتك انا هاني اصبرت واش صرا نوض سيدي هاي دوم وش فين ديريكت هذاك صفر عليك في اسمه تفضل شبيك يا صاحبي وش صرا صاحبي حبس ودير دقيقة طوز شتا داك اللي شحال اللي جا درك تاع ستوري مود نورمال تلقاه في الاخر اسمه بيلي بالك ولا حتى كيما نسيت تولي يجري وراك هكذا ويلعبوا لي ولا ستوري مود ماك على بالهم يجري وراك هكذا وما على باليش انا وشغل يخش في العبادك يخش في نصك شغل ما على باليش هو شغل دير زير روح كمل دير زير روح الكاميرا هاي اصبر كلاه على بالك صبرت يشوشوا البزو ضربك الدنيا على بالك يمناو منك لهم في زوج خلاني غير انا ما صبرتش فبالاف ديال الاخرى الان نوت سدو يا بركي هنا صاحبي عرام تقرا يا صاحبي فوزنا كيف نحي كاب Wallflower, pretty flower, fucking. I'll open you up. Open you up and show you. اسمع مش قادر نهضر على بالك You wait right there. حبسها اخي ما يدير لي والو برك يوصل ما يدير لي والو بيلا هاي بيلا هز بيلا ما تلعبش اسمع صاحبي الصوت زايد الاخر صبر نقص شويه صاحبي يزيد الاخر مش تميل تسمع في روحك نهضر مازال زايد اصبر روح يبان لك 38 وزايد الاخر حبس خلعني كاع شبيك It's good bro وش صرالك يا صاحبي Does this me قول عصا تاع الله وفرين كيف ما كاين بيلاك شنو سبق نسكان دقيقة عباك عميك بيلا لهنا بيلات لهنا شوف هو مسخرج بينا ما كاينش خلاص طبيت راه شوف الظلمة ولا الظلمة تقتل فتح الظلمة حيت وش صار وجيه شو الاخر كيشوف معايا شوف was good bro how you doing شو ثاني هذاك من هي اصبر دقيقة باقي سكاني منه باقي دقيقة ايوا صاحبي عليك خلصني ظلت يخلاني عندك شو كيما اصبر صاحبي الضباب يقتل عندك شو نلقاو كنولو نحي الكاميرا زعما كيشوف معايا هذاك والله غير مازال شو بيك يا صاحبي يجي الاخر ويستنى منين اسمع فيها شويه الاخرى فوسونا بعد ايوا اللعبه اوتلاست مش للولاد الصغار عندك تشر That's good bro اترك نمي يحبس ما الاول بعده اسمع بريس ان هولد اكيد تقدر تطل نورمالمون هي حبس طلب شوي راح شوف بالك ميتلك والو اصبر ايدوه حبس
ما كاين بيلا ها والله مشتها. شو ديك ريزيستونس؟ والله الكاميرا يا جدك صوني اصبر شوف ميرونه سكي. شو ما سمعت بني ميرونه ذي. عندك شو ذي تشوف لي شغل ساعات تدخل في وجهه عندك. مسكر روح هذا سكر على روحه داخل ترسول. سويت طاق انا من طاق راس طريق طاق انا من طاق درك صاير باك. وين هو؟ اسمع مش قادر تتحرك على بالك. والله تسرتها خلاص. بس نفس احترام. هلو Come to join our therapy session. Here, take the blade. Dig around in our friend. خلي برك. Get a little red on your hand. اسمع. واحد وراي الله مشتو. Express yourself. You'll keep it bottled up too long and you might do something you regret. هات هذوك نديرها هات ما ندير لي والو بصح. Too good for the likes of us. حبسها. You're different. Something special. There are no observers here. شو اخر فيلم داير؟ Now, get the fuck out of here before I change my mind. بس نسب هذاك روح. Boys, have a nice day, yeah? How you doing? Have a nice day. اسمع حبس هذاك وقاعد تلمع بين هذاك الصوت يفك كيما تاع ستوري مود هذيك عندك عسو. رسل. حبس نقول لك حبس دير خطوري مش تشي. بس عرفتو على بالي بدا يخلاني فتخلات. يطلع مني والله مشتا. فين صوتي؟ حزن البطونات راحوا لي. عندك مني رؤوف الهندي. برازفي جديد في عندك. Bad idea. We get out of here through reception and then Merc has to go clean it up. If they get here in time, we need help now. Oh. To get them on the radio, the National Guard could be here, but then We don't even know the radio works. it's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal. It's a short way, but I think it's a reason. Murkoff has under control. Yeah, I noticed. We need to get to that radio. Outside help doesn't come without outside attention. Yeah. You want responsibility for every lethal issue. شو برا مقعدين الرام برا هذوك المهابل هذوك. I know I don't. It's too late to worry about that. It's just يسمى زمان راحوا ذوك الراديو لونتين الكبير خلاص هذاك باش نبعثوكش باليش هنا بعثوا رسالة صوتية ولا أبصر عندك. باش نجري رندم جيمز مقدرش. اسمع الفيلم مازال ما تريلوديش الله روح ريلودي روح. ريلودي عايز. جاي عندك ها. بنرمي اوتلاست. هي ظلمات تقتل. دير هذه هكا في وجهه هذه تخوفني انا هذه. عندك. هاي دو لي هيك موسيقى دنيا لا يعني لا عندك السوا ناض على بالك. هاي دو ريح سك عليه الباب ارقد كمل قايله ساعك قيل بعقلك بنهمي يا سيدي يا مش لعبه خلاص عندك. واش كنا نديرو سبورت نسيت على لوبجيكتيف فلاشي هو كيف ندير لوبجيكتيف دقيقه برك اما مش يعني جي يا صاحبي كيف ندير لوبجيكتيف ها هاي يوز الشورت ويف راه لازم نلقاو الراديو هذا باقي نسمع الاصوات كل فهمت وين نروح اصبر.
مستر هايدو كميسة كميسة تفرع مسكر روح زربة عندك دقيقة ها هو يدير هذاك ولا شو هذا شو اللي قد يخبط هذا شو حبيبنا هذا من نفتس تاع زرين اوفيسر هاي دو عندك دقيقة برك عندك ايش شو I'm a doctor. I need to get hold of my... You're not security. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. ايه You اكذب gotta get me out of here, please. Just اكذب push ايه the button. Open the door. We can get out of here together. بس نسال باطرينا منها منيش الامور هذه دقيقة برك كاين نقدر نضرب فيها كاينة هاي عندك اللطة عنده وعندك هتولي ها بين عكس ما يسرى بات فيك كلاوك صاي رسلوا رأسه بدو كان نرجعو مني الباب مفتوح عندك بتحب بعقلك طب شو ماشي كسبت صغار بوشيت بعد فيها والو وجا ذاك بيلي من هو ما عرف بصراحة يفتح أصعب يا المخرج اللي كذا بوتي ذا عندك وراح هذاك كيف يجري منه استنى جي هي الراب رايح فوتنا وراح هذاك اللي يدير يضرب كامل منه الباتري زهر جدا كاب الباتري روح سكان جي دقيقة برك شو نلقاوك شو ماك على بالك موسيقى صاحبي اوتلاست اسمع اوتلاست ذا بيست على بالك كملوا هذه برك نديرو نورمال مش طويله بزاف انا شفتها في جوجل قالك مش طويله ما فيهاش بزاف ودي ال سي برك نديرو الدو هذيك جامي لفتها كما رسونا صاحبي بالاخر دير الكاميرا وين نروح حبس شو بس دقيقة حبس رجليها صاحبي الحمد لله يديك صاحبي ثانك يو يطلع سيدي بس طلع منه تيلكس جيمز عندك صح بقت ما تلعبش عندك ها ظلمات تقتل شو ظلمات تقتل اوفيس راي دوان عندك مش قادر نهضر خلاص لاباك ايوا صاحبي وين نروح حبست 7000 طريق هذه بالك منها كاين الاوفيسر هذاك طايح هو عرفته زرب سكاني باك بيلا ما عندناش والله عندنا الله يبارك عندنا ثلاث بيلات بس شو
زيد واقع يقتلك عزرين بعيد مترترها خلاص عندك او يسرع هاي دون هيز توكي ووكي صاحبي ليه هندروكس هيز جوا صاحبي حسيت جوا صاحبي دايما هاك ستوبيد ديال الشخصيات تاع الهورر جيمز هادو جيم ستوبيد هاك عندك شوف منا يا اخي بس شوف سمعت واحد شو طفي واش قاعد يدير هذاك حبسه بتاع الوقت قاعد ياكل فيه ولا قاعد يطيب فيه ولا ابصار هي هذه كوزينه ايش هذه كوزينه يعني ايش العباد معلقين الدنيا يو هاي دوما عندك تحت فوق نواتي خلعنا عندك بغا يطيب شو اللي الدين بالعالي شو اللعبة هذي عندك وين راح هذاك ومنها وين هو عندك يسبح عقلك كيف يريش فيه عزيز ترونسونيز عندك كاين والو رايح من ثما يا ريلودي يا صاحبي بس لحظه برك على بالك عندك انا ريكورديو نزل الحال عندك سوله وين هو واو شو باللحية عندك تروح منه كان حاط راسه في الفور شو ميكرون بوزا حلو قلبه وصاحبي كلام كول هاف نايس ميل نايس ميل راح نضرب هذا بيبسي برد عندك ولا بيدكش ما يصرع عندك تولف بس صغيرة ما قدرتش نهضر خلاص عندك ما نهضر ومشايخ ونقصر لي ما قدرتش عندك سكوت عندك تولى عزت هذيك اللقطة هذه تقلقني انا اصبر انت روح اصبر الساك دابا كاع ما يجي منين مصرا ولا فتح جيب عقلك اي سيفينغ عندك كلش ما يصرا سكر الباب سكر دايما سكر وراك الباب دايما عندك 3 دقائق برك روح هاي بيقا I think it's safe. Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to lock the... وين هو ذا؟ There. I'm coming! Hold on! شرب شوي صغار إذا زوجته كبيرة هذوك اللي كانوا يهضرون لا بوليس هذوك الناس العملية شو هذي unlock the handcuff to open the door لازم نحيو الهاند كاف هذو عندك تردس شو هذي؟ مسوية سكي كلمة تسخط ما يسمت بيها عندك شوف اطلع ما تروح منها ولا اصبر شكل المطرح يطروا يشبه تاعي كيما الجامعة هذوك ندير كيف الجامعة هذا سنيك نضحك اني خايف خلاص عندك اطلع تشوف خبرك مسكر علي وليدي راك هذا نطلع تشوف
جا قبيل هذاك. عندك دقيقة برك اصبر. دقيقة برك شي واش جاي. كي بصح ما يشوف في والو. عندك شوف. سردت. او جا هذاك تقبيلي كان ياكل في حبيبنا هذاك عباك. حتى هاد ورايا على بالك. عندك شوف. موسيقى بداتنا موسيقى على بالك. نقدر نقع مسيخين تقدر يروح. وين هو درك؟ سيني سمعتوش؟ يجي سمعت الطرونسيونال سوا سمعت هذيك. خصو كون يجي منا خي شافني يا اخي يقول. قلت له جا منا قلت هردت. اني كان نسمع فيه هبس او جا. هو هو غير ما يدورش. شافنيش. وين هو راحك ولا هك؟ هاكا عندك. وين هو راحك ولا هكا؟ وراح صوته بعيد. تخبطش يا سيدي. عندك تولف. سكرات الباب. درك جا طفي الظلمات تسمع طفي برك راه. هذه اوتلاست ديما راك اوتلاست ديما تركت المطرح. درت شي صاحبي عندك كلبي راه يحبس عندك او جا باغي خايف يتحرك على بالك. او جا ديك اسمع فيك يمشي. عندك لو كنت جيبها ساعة وانا قاعد لنا باك بعيد بالك ريسكي ونخرج. بس شو ريسكي وراه بس ولا جا خلاص غير جا. عندك عودية غير ما يجيش منها. عودية هاو جا. Find him. أنا مانيش هنا روح. ما شافنيش روح. نفس قاعد في الظلمة. نشوف. الظلمة سكسي. سكر الباب وراك. بصح وين نروح؟
وين تروح منا؟ اطلع. اخطيني يا اخطيني يا سيدي، ما تهربني ما ولا اخطيني. روح عندك صاحبي نحفي انا ندير تحسك عندك المزال يتبع في جدي هاو مفتاح هاو هزو. اختي روح راح يجي عندي. سكر الباب سكر الباب اللي يجي ورانا. سكر نمي يا سيدي. بسوها هنا بلا بزاف قدرتش. ما قدرتش. وفيت كانت معكم اوتلاست DLC whistleblower. عبالي اوترو جديد جامي صراحه على بالك خلها صاحبي قتلتني بنمي. whistleblower اللي عجبكم الفيديو كما فيه حكي اللايك صافي اللايك هذيك صافي ما ترحم والو. سبسكرايب بارطاجيو مع اصحابكم. صحه رمضانكم صحه سحوركم صحه فطوركم كيما العاده ما باليش. stay awesome yeah.